السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ لاباس الحمد لله. نتمنى تكونوا غاية وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو، ومرحبا بكم معايا. اليوم جبت لكم فيديو شباب بزاف وعلى بالي بلي كاع يبغوه، هو مشترياتي لشهر رمضان المبارك. هي ماشي ما عندناش مواعين، ولكن des fois نبغوا نشرو فال، وهي دائما رانا نشرو ماشي غير من رمضان، يعني خطره خطره نشرو حاجة اللي تكون خاصتنا، حاجة كاين حاجة اللي تهرس يعني ما تقعدش كيما الكيسان، خطره خطره نشرو. يعني هذه هي. هنا هذوك البلاوات شريت زوج، واحد قلت نخليه غير للبقلاوه ولا حاجة هكا اللي يليق لها هذاك ال plat، وال plat الاخر تاع les cakes هكا، les pancakes هذوك اللي يجوا صغار تاع ال madeleine، تاع حاجة تاع كوشة. وهذه اللوحة شريتها كبيرة بزاف، علاش؟ باش كنت ندير فيها نحل المسمن، نحل الملوي، ندير فيها خبيزات يعني هكا يطلعوا ولا حاجة. وشريت هادو اللي راكم تشوفوا فيهم، عجبوني بزاف بزاف، لقيتهم عند بازار ابو جليل. ولقيت كي سقسيته كان دايرهم 18 mille، بعد ردهم 15 mille. كي سقسيته كانوا باقيين له غير هادو 4 توالا، قلت eh ben ما عجبوني وكاع، قلت نديهم في 4 وصاي. وشريت حاجة شابه على بالي بلي كاع كل واحدة راها في خاطرها تشريها، هي هذه اللي تحصر الحوامض الليم وتشين électrique. رانا في وقت تشين وتبغي تدسيه، تبغي ديري jus، تبغي شوفوا علامة، يعني راها فايدتني انا كي جبتها منا سيتها منا، يعني جبتها من درت فيها خاطرش كانت عندي وحده تاع بكري، هذوك manuel تاع اليد normal تاع بكري، وكنت وبنتي تبغي تشرب التشين، تبغي تعصره، يعني كون يا ربي حبه تشين تقولي ماما عصريها لي. واش قلت نشري هذه منها نستفاد منها تانيك راني نستعملها دائما. هذه هي، يعني هذا حاجة شباب بزاف هذا تاع الاخر. وشريت تاني عجبوني واحد la boîte عجبتني تاع هي دايرة كيما نص دلاعه كبيرة كبيرة، زعما التصويره في التصويره تبان لكم صغيرة ولكن هي كبيرة، دايرة كيما نص دلاعه. شوفي تقدري ديري فيها اي حاجة، ماشي obligé دايرين التصويره تاع الدلاعه ديري فيها الدلاع، يعني اي فاكهة ديري فيها تجي شابه. وفيها شوفوا فيها هذا الابيض، هذا السداده البيضاء هذيك على بالكم قادر تستعمليها حتى كي تكلاصي الكاطو، يعني قادر تشري زوج تاع les boîtes، هذيك البيضة تاعها تستعمليها كي تكلاصي كاطو، تحطيهم فوقها ينشفوا ولا حاجة، ماشي obligé تستعمليها غير في هذيك la boîte. وهادو يعني حاجة التالية اللي شريتها هذه عجبوني، يعني شابين جايين ظريفين صغار، يجوا فيهم flan، les desserts، les crèmes dessert، salade de fruits. يعني هنايا انتيا دبري راسك اش بغيتي ديري فيها. انا عجبوني وزعما تاني les prix هادو raisonnables، وراكم عارفين كل خطره واحد يشري حاجة. انا هادو شريتهم في رحبه، بصح قادرة وحده ما يكونش عندها، خطره خطره تخطف حاجة ولا دير ورقة تكتب غير الحاجة اللي تخصها، لخاطرش des fois حنايا كي نخرجوا نشرو صوالح هما كاع ما يخصوناش، بصح المهم نشرو ونضيعو عليه. كون نكتبوا ورقة ولا au moins نعقلوا باش نشرو واش نحتاجو. نتمنى يكونوا هاد المشتريات الصغيرين عجبوكم، ومع السلامة وتهلاو في رواحكم.